السلام عليكم الشمسات، شخبارك؟ معكم علي. اليوم راح نلعب لعبة Friday Night Funkin'، بس يعني راح نضيف mod، والمشكلة انه ما نقدر نلعب ال mod هذا قبل، يرادنا نهزم يعني كم الشخصيات، والتحكم هنا جدا خايس، يعني مستحيل افوز. انا بعد اللعبة بس بعدني noob بها. طب ال round الاول، ال round الاول يعني طب التدريب. okay يلا خلنا نتعلم. okay هاي اللسن. Right. Left. يلا. Right. آه. That's how you do it. قاعد أتعلم شلون أبدي بداياتي بالعالم القاسي. That's how you do it. Down. Right. Down, down, up. Down, down, right. ها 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 ها. Down, up, right, up. ها ها ها. لا نمزح، لا ما نمزح. علمتنا هاي الحركة من الضد يصير. يلا يلا بعد شنو؟ بس خلصنا. يا انكينو كان اوكي ندوس ايه. هذا الاعلان طلع بوقت خايس. عليك. أوه. أوه، إي، أوه. اوكي بس. أوه، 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 أوه. إي، آ، أو. إي، آ، أو. آ، إي. إي، آ، أو. What the Oh my god، شلون جبته صح؟ Let's go. لا لا لا، ميت ميت والله. جيبني ال round الثاني الجلدة. ها بس تحذير، انا راح اجلدك. okay فهمنا انه انا يعني ما راح اجلدك، اقصد راح افوز عليه. 3, 2, 1, go. الله يستر الله يستر. صار اسرع. حلو، جبنا هيك شيء تدريجية، مو مشكلة. لا والله ما اقدر اسويها كلها، صعبة شوية. ما اشوف شيء، ما اشوف شيء. الو النوب كلها غلط. اوه، إيه، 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 اوه. Easy. تقريبا easy. اصلا انا حاطها على easy، يعني صعبة كلش. لا غلط، لا لو خسرت روحك. يب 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 يب. لا غلط. حلو كلها صح، الا ما اجل، يعني مو اجلدك افوز عليك. شو بيا؟ يلا round الثاني. 旅立ちのゴールを決めるんだ。يلا يلا يا الكابتن ماجد، جيب لنا ال round الثالث. يلا. ايه كمان اريد اسمع كل نغمة بيها. مستحيل. ما حلو صح؟ علاوي لا تستغلط. ها هدي هدي هدي. Oh my God. طلعتكم الجو الاغنية لكن صعبة. Oh my God، انجلدت متت. Hey hello يا با جماعة، والله صعبة. 3, 2, 1, go. كمان كمان دورك. والله قاعد اشتغل عليه بس. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ادري قاعد ادور، لكن تخبيص تيكا المنتدى. لا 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 لا، جبتم العيد. Okay، هنا تبدي الصعوبة تدريجيا. بسم الله الرحمن الرحيم. ها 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 جماعة، والله صعبة، والله صعبة. Okay يا جماعة، هزمت وصلت للسبوك الاطفال هذولي يحبسوني بالقصر، يردون يستمتعون معاي. واخو انقلعوا. Oh my God، من سابع المستحيلات. لا ما سابع المستحيلات، يعني من البداية خطي ينقص. من هجمتك بسرعة يا أخي، أو بطلع من هذا القصر الخايس. لا يا جماعة، الوضع ما يطمئن. صدام بالنقال. راح ادوس بس جواني لأنه صعب. Okay خطنا على الأقل شوي. يا سبوك أرجوكم هدوا، مو شوفوني على الأقل أطول منكم، يعني أنا أقدرش أحترف. حلو. Okay رجعت، يعني ما رجعت، رجعت معك. ها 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 حلو. لا مو حلو، الخط مالي كله احمر. والله هي اماكن الاسهم غريبة يا جماعة، ما ينكتلون هذولي. رجعنا بس بشكل اضعف. مو كان هاي صوت الموت اللي بروبلوكس؟ لا لا تخبص. ها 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 كلها غلط. علاوي صرتم غضبي، يعني راح اخسر. قاعد اركز شوي. حلو. هنا اتوقع ورا هاي انا متت، او هاي اللي انا متت بيها. لا نفس الشيء، نفس الشيء بالضبط، نفس الشيء بالضبط شباب. الساعة نخسر. مطالب بمحاولة أخيرة، ما أقبل بهاي المهزلة. طالب بمحاولة أخيرة. 3, 2, 1, go. جماعة هاي أخير مرة راح نحاول، لو فشلنا نكمل بالحلقة الجاية. التسالي، صوت من قلبي لأرض التسالي. أرض شنو يعني؟ يا أطفال يا spooky. ها لا، قاعد أضيع أهم شيء اللي هو الأحمر. هذا المكان متنا به مليون مرة. يا جماعة لما نخسر راح اراويكم شلون شكل الزعيم الأخير. okay خسرنا، مع انه ما هي متعمدة، اقصد متعمدة لان انا قاعد اشاق وياهم لانهم ما علينا. اراويكم شكل الزعيم الأخير. هذا شكله المصاص هاي، خل اراويكم شكله. يلا هذا شكلها. ادري انتم يعني راح تنصدمون من شكله هذا. هذا هو يا جماعة زومبي. okay، او نقدر نقول انها المدرسة الشريرة Evil Nun. لعبة Evil Nun ممكن انزل عنها بالقناة، ممكن انزل عن بعض الفيديوهات اذا تريدون. فبس فيديو، اتمنى انكم استمتعتم بالفيديو، وراح نكمل بهذه السلسلة باذن الله. فبس bye bye. شوفون هاي قاعدة الثانية ما صار لها يا عمي، هذول ال spooky كلهم يروحون. يلا بس، bye bye.